Coucou كريغلاتي، coucou سكان الحظيرة الكبرى. والشعب الامريكي يطالب بانني ان نكون رئيسا عليهم، ولكن ان اتمنى ان اكون رئيسا على بلادي، بلاد الشهداء. ويلي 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 على عيب. نابليون كي كان رئيس، كيفاش كان نابليون؟ كان petit homme، وانا اني هو راني طويل عليه شويه. ما انت سوقك تدخل سطات. صنعوا سيارات، صنعوا صواريخ، صنعوا طائرات. ما ناكلش البطاطا انا. الرئيس ياكل بطاطا. البرنامج تاعي عنوان تاعو لنبني الجزائر معا. أنا مترشح ثقيل بإذن الرحمن الرحيم. 30 سياسة، 30 سنة سياسة في الظل. خليه يبعبص. فيها 10 ساعات لتدمير المغرب. ثم قال ماذا؟ فيها 10.